الموضوع بيبقى عامل شبه كوباية المية اللي مليانة مية على آخرها، ولو حد بس لمس الكوباية لمسة بسيطة المية بتبتدي تقع منها. وكذلك الأمر، نفسك هي الكوباية، والاكتئاب اللي أنت بتحس بيه هو المية اللي بتملى الكوباية دي. التدوير بيساعدك إن أنت تهز الكوباية أو تهز نفسك بحيث إن الاكتئاب يقع واحدة واحدة، فبتحس بحال أحسن وبحال أفضل. وعلى فكرة التدوير ممكن يزود فلوسك. زي ما سمعت، أنت سمعتها صح، التدوير ممكن يزود فلوسك. كم مرة جات لك فكرة مشروع عشان خاطر ان انت تشتغل عليها؟ او مثلا كم مرة انت قعدت مع صحابك كده على القهوة وقررتوا ان انتوا تفتحوا مشاريع كتير وان انتوا تعملوا حاجات كتيرة قوي، وبعد كده بتروحوا وتناموا وتصحوا تاني يوم ولا كأن اي حاجة حصلت؟ يمكن هنا عشان محدش فينا بيسجل افكار. الموضوع هنا بيبقى عامل شبه الريشة. ازاي انت هتكتب بالريشة طول ما انت اصلا مش ماسكها؟ الفكرة بتبقى طايرة في الهواء طول ما انت بتكتبها، او بمعنى اصح بتدونها. دوت معناه ان انت تقدر تستغل الفكرة ديت وتقدر ان انت تكبرها.